بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم وصفة جديدة ومميزة تنفع للشهر الكريم، هي البطاطا المنفوخة أو باكورة البطاطا الهندية. معي هنا كوب من دقيق الحمص، وملعقتين من النشا، ملعقة صغيرة كركم، وملعقة صغيرة ملح، وملعقة صغيرة من مطحون الكمون، وملعقة صغيرة من مطحون الكبزرة الناشفة. أنخل المقادير تمام حتى ما يكونش فيه أي شوائب، ثم أضيف كبزرة خضراء مقطعة صغار أو مفرومة، ثم أضيف الماء بالتدريج. أتمنى تعملوا لايك للمقطع وتشتركوا في القناة إن كنتم ما اشتركتمش، وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد من القناة. الإعجاب أهم شيء علشان يوصل المقطع وينتشر لأكبر عدد من الناس. هنا استمريت في إضافة الماء حتى أحصل على عجينة لينة بهذا الشكل، هكذا يكون قوامه. احنا ما نخليهاش خفيفة أكثر من كده علشان ما توسخش علينا الزيت. هنا احتاج حبتين بطاط حجم متوسط، بقطعهم بهذا الشكل، إما بالسكين أو بقطاعة البطاطس. لازم أقطعهم بشكل طولي، إذا كنت أشتي القطع تكون عريضة أقطعهم بالشكل الطولي بهذا الشكل. ممكن تستخدمي السكين وتعملي قطع متساوية، لازم تكون القطع متساوية ونحيفة. الآن نحضر سحاوق الحمر الذي يؤكل مع هذه الوصفة. هنا معي منقوع، نص كوب من منقوع الحمر أو التمر هندي، كبزرة، كرات، فلفل أخضر على حسب ما تحتاجوا. تعملوا نفس المكونات هذه على حسب ما تحتاجوا، وملعقة من الثوم المهروس. أعصرهم بالعصارة ويكونوا جاهزين. أضيف لهم بعض المطيبات، نص ملعقة كمون مطحون، ونص ملعقة ملح، ويصبح جاهز للتقديم مع الوصفة. هنا أبدأ أحط شرائح البطاطا داخل العجينة. ممكن أعمل على قطعة قطعة، وممكن أسوي على 3 قطع. أغمسهم بهذا الشكل بالعجين. أكرر مرة أخرى، لا تخلي العجين رطب زيادة علشان ما يوسخ لنا الزيت، لأنه بيقطر لداخل الزيت وبهدل الزيت. أخذهم بهذا الشكل بحيث تكون في كمية من العجين فوق قطعة أو شريحة البطاطا، هي اللي بتسوي لنا الفوليوم والانتفاخ. بهذا الشكل أغمس كل قطعة من البطاطا بخليط الدقيق، ثم لما أجي أقليها أحاول أرش من الزيت الساخن فوق قطع البطاطا علشان تنتفخ. الزيت على حرارة متوسطة، حار على حرارة متوسطة. بهذا الشكل لازم نسوي كمية من العجين فوق كل قطعة بطاطا. تعرفين يا بنات ايش احلى حاجة بهذه الوصفة؟ ان لا تتخمر ولا شيء، على طول اعجني وعلى طول ابدأي اقلي. بعد ما احصل على اللون اللي انا احبه بهذا الشكل، خلاص اخرجهم من الزيت. ما شاء الله لونهم حلو كده، حلوين. ما نخليهمش اكثر من كده علشان ما يكونش غامق لونهم. هذه الدفعة الثانية بنفس الطريقة زي ما عملنا الدفعة الاولى. والله وصفة حلوة حلوة جدا يا بنات، مناسبة خفيفة، مناسبة للصيام. ان شاء الله تعجبكم، تطبقوها وتضبط معاكم. هذا لونهم، هذا شكلهم النهائي. ما شاء الله تبارك الله، تجنن. إذا أكلتوهم وهم حارين بيكونوا معاكم مقرمشين، أما إذا تركتوهم يبردوا بيكونوا طريين نوعا ما، يعني زي الزلابية بيكونوا، بس طعمهم حلو جدا. يعني البطاطا مع دقيق الحمص عامل طعم حلو جدا. منتفخين. وصفة حلوة وناجحة وسهلة، مكوناتها قليلة. وبكده نكون أنهينا فيديو اليوم. أتمنى منكم تنشروا رابط الوصفة عبر حساباتكم في الواتساب وغيرها علشان تساعدوا في انتشار القناة. أشكر كل من يدعمني ويعمل لايك وإعجاب لفيديوهاتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.